محمد الفاتح وهي ألفية وقافية واحدة تتناول حياة السلطان محمد الفاتح رحمه الله من ولادته إلى وفاته مع تفاصيل فتح القسطنطينية والمعركة. على صفحة الأمجاد تسطع أنجم، على صفحة الأمجاد تسطع أنجم، وفي الدولة العلياء جيش عرمرم، وفي ساريات العز تزهو بيارق تشق سراب الوهم، والوهم يهزم، وتمكث في أرض الأناضول أمة بها يرسم التاريخ مجدا فيرسم، وبشرى رسول الله تغدو حقيقة ويصدق فتح في القلوب معظم. بلاد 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 الخير والمجد والرجا، لكل شعوب الأرض مأوى ومكرم، لقد أنعم الله الكريم بفضله عليها من الخيرات ما هو منعم. على مسمع الدنيا أقامت صروحها، وما عاد صرح في ذرى المجد يعتم. أفاضت صواري آل عثمان رحبة إليها برفد للمسيرة تدعم، فخطت على سطح المنارة رسمها وراحت بأقلام الحضارة ترسم. بلاد طغت فيها الحروب على الورى، وكل بلاد الأرض في الهول تقحم، رياح دوت في كل أرض وموطن، ورافقها الإعصار والدرب مظلم، وسقم هوى في كل سهل وضحاة، فيا بؤس من في حومة السقم يسقم، وقد كانت الأصقاع تنزف نارها وجحف الهلاك البلاد يهدم، بجيش يشق الأرض زحف جلوده كأن جرادا في دجى الشرق يقدم. فتنتفض الأجساد من كبواتها وتنهض من طول الدجى وتلملم، فيهدى غمام الفجر في الأفق دربه، وتنتعش الأحلام فيها وتفعم. أطل على الأرض الجريحة فاتح، أطل على الأرض الجريحة فاتح، فبان على الوجه الحزين التبسم، فيا فرحة الميلاد والطفل مشرق، ويا بهجة الأعياد والعيد موسم. أضاء الضحى لما أدرنت شعشعت بوجه ضياء الصبح فيه منعم، وبانت على أرض الأناضول بهجة وعمت بها الأفراح والسعد ملهم. أتى فاتح خيرات طفلا مباركا وبشراه في أوصافه تتكلم، أتى فاتح الأمجاد شبلا غضنفرا وكان به مثل الأسود التوسم، تربى على أيدي الأفاضل فارتقى وأقبل من نبع التقى يتعلم. له الأصل معروف أبوه وجده، رجال كرام في الأناضول أنسم، فمن كان سلطانا أبوه فإنه سيمضي على منواله ويعظم. تسلم منه راية المجد والرجا، وفي كل فتح راية يتسلم، تعلم من أسرارها ما يسره وأمسك من أوتادها ما يسلم. أحاطت به من بعد هول أمانة، هذه تفاصيل استلامه للحكم ومن ثم قبل فتح القسطنطينية. أحاطت به من بعد هول أمانة، ومن يحمل الهول العظيم يعظم، تسلم دف الحكم والغصن يافع
فنعم الغصين الغض إذ يتسلم. فرمم ما طالت يداه بناءه، وكيف الذي طالته حرب يرمم. تعددت الألقاب بين صفاته ينادى بها وهو الرفيع المكرم. فكان أبا الخيرات في خير أمة كريما كحبات الندى يتكرم. وسابع سلطان وأول فاتح به دولة المجد العلية تزخم. به آل عثمان شدوا وتفاخروا على روحهم قد عاهدوه وأقسموا. ينام وفي عينيه حلم مؤرق، يفكر في بشرى الرسول ويحلم. فكيف ينام العقل والفكر هائم، وكيف ينام القلب والليل معتم. فيدعو إلى الرحمن دعوة مؤمن بأن يجعل الفتح المبارك ينعم، وتفتح قسطنطينية البشر بابها لمن خص بالبشرى وفيها يكرم. وها هو أيار يلوح بذيله في آخر الشهر الخامس كان الفتح. وها هو أيار يلوح بذيله يغازل يوم الفتح، والفتح أعظم. يرفرف في صبح الثلاثاء بيرق، يرفرف في صبح الثلاثاء بيرق، فكان لهم بين الملايين بيرم. وعصر ملوك الأرض يبسط عرشه، وتدفن بزنطى به وتحطم. ترجل جيش الفتح حول حصونها، وساروا على مد العيون وحمحموا. مئات ألوف بالجهاد تشبثوا، أحاطوا بها إذ ضاق بالسور معصم. وأقبل جيش الانكشار بخيله، وما عاد للفرسان عد مرقم. تحمحمت الأرتال خلف سياجها، ودق طبول الحرب والحرب قشعم. مضيق على البوسفور ضاق بجنده، كتائبه بين السريات أقم. وتقبع قسطنطينية خلف سورها، ويسرح فيها الجند والخيل تزحم. وقلعة الرومل بناها عصية على عنق البوسفور، كالليث تجثم مدافع أربان تدك حصونها، فتهوي كما يهوي الجدار المهدم. فمن ظلم بهج أركب ألهب الركب سيره إلى القرن، والدنيا ظلام مسحم. تدفق من مرسى بشكتاشة بحرها، وحط على مسعى كباتاشة موسم. تمددت الألواح والزيت دهنها، وصارت جذوع في المشاحم تشحم. هذه هي نزول السفن من على البر إلى البحر. 3 أميال 5 كيلومتر على البر سارت من بشكتاش إلى القرن الذهبي فوق الأرض، لتصل وتلتف حول الأعداء ويباركوهم في فتح القسطنطينية. 3 أميال على الترب والحصى، لتعجز أقداما غزاها التورم. 3 أميال من الخوف والردى تغط ظلام الليل إذ هو يدهم. 3 أميال من الليل للضحى، ولا تشتكي زحفا ولا تتألم. لمن معجزات الدهر سير مراكب على الأرض، والبحر محدق يصدم. أصابت حشود الروم في اليم دهشة، وما صدقوا ما كان كالوهم يرسم. كأن عباب البحر تشكو مياهه من الحمل، فانسابت من الأرض تقطم. تحولت الأرض العجوز بصخرها بحارا بلا موج، يجن ويلطم. فما شعر البيزنط إلا بجحفل يضيء كما ضاءت بظلماء أنجم. على تلة البوسفور حطت مدافع تدك صراخ الموجعين فتؤلم. ودوت بهم الله أكبر في الدجى تشق علانا الكون،
والكون ديسمه. وماجت قلوب تشتكي حومة الردى، وقدت رؤوس مثلما السيف يقصم، كصاعقة تهوي فتصعق من ترى، تصيب ظهور الخائفين فتقسم. وسلم توكابي إلى الفتح بابه، وأمعن في القفل الرصين التهشم، وسطرت الأمجاد دولة فاتح إليها عيون الناس تهفو وتبسم، وأثبتت الأيام عمق عقيدة بها كانت الدنيا على الكون تبصم. وطارت إلى الأصقاع بشرى عظيمة، وأصبحت الأوجاع فيها تلملم، فيا بهجة اسطنبول إذ صار حاكما، ويا سعد أرض قد أتاها يسلم، ويا فرحة الترب المبارك في الثرى بيوم يجاريه الإياب المعظم. ففاتحها السلطان له ومحمد، له من رسول الله بشرى تعظم، هو النصر يوم الفتح شمس وراية، هو الفخر يوم المجد فتح معظم. أيا قاهر الرومان، أيا قاهر الرومان في أرض قيصر، سيشهد كل الروم، سيشهد كل الروم أنك أعظم. قهرت عظيم الروم في عقر داره، وما عاد قسطنطين بالعز ينعم، وما عاد في روما الجديدة قيصر يجوب بها ما جاب في النهر غيلم. وأثقنت في الرومان عمق جراحهم، ونلت من القطعان ما نال ضيغم، وألهبت أجساد الطغاة بحقدهم، ومن عاش في حقد قديم سيهرم. فبوركت ممن يزرع الحب ساعيا لكسب قلوب بالمحبة تزخم، وبوركت ممن يبذر الأرض أزهرا فتعبق في أرض الأناضول أنسم، وبوركت ممن يذثر الدرب أنجما تضيء على الدنيا فتسطع أنجم، وبوركت ممن يحمل العهد مخلصا فصار بك المجد المغفر يعظم.